كان نشوف التليفون اللي عديته لرئيس المركز بتاع الفحص، قل له هذا ياسين يكلم فيك يا سي خالد، ياسين يكلم فيك يبكي. قلت له ياسين راهي ام بلال راهي تزغرت يا ياسين. خالد منع. الله يرحمه. سامحوني كان فسدت عليكم ممكن، لكن لا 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 لا، احنا قلوبنا معاهم. تونس كلها حزينة، احنا قلوبنا معاهم. كيفاش هنتلهم؟ قال لهم راهو الكل منعوا، وانت كي كلمك اعطاك شكون منع شكون لا. معناتها فما امهات. انسان مريض، سامحني. تفضل. انسان، انا نحكي انسان حي، مش نحكي نجمه بتليفونه، خليك نمرو تليفونه وتكلموا انت شخصيا. هو تجاف مسكين في معناتها حاطينه في السبيطار في لامبادوزا، ماهوش في ال centre. انسان يهدي قال لي معناتها والله في الليل نسمع في الاصوات ياسين يا ياسين يا ياسين، نسمع فيه نخزر له. انسان مع بعضهم راهو بين اللي بقبق بلغه البحر يعني طول هبطت بين اللي ما نجمش صاحبك معاك وما وصلش معاك وتسمع في صوته يعيطوا له، خاطر هو انقذ واحد، هو انقذ انسان يعني اللي ولد حومته اللي كيش روحه الاول ديخ، هو اللي نقذه معاه. ولاو كلهم من الغشره في بالهم يوصل ويرجع ويعيطوا ياسين. انسان يعيطوا ياسين باش يمنعهم. donc قعدت الاصوات لتوا، خلي لتوا توا بالليل نجي نرقد غادي نسمع الاصوات.